يلا يا دودو بص. نفسي كده. ادم بص يلا حبيبي يلا كل يا بابا، مش مهم سيبها ايدك. انا عملت ايه من ابويا؟ مرات ابويا دي طالعه سم منك، سم. الاكل ده مش ليكي انت اهو، السلطه اهي طب ممكن كلي. اكل حته؟ لا يلا يا دودو حبيبي كل يا بابا. بابا انت مالك ما بتخليهاش تاكل معانا ليه؟ كل وانت ساكت. كل عيش وباميه اهو، البطه كلها دي ليك عشان انت تتغذى كده. كلي سلطه كلي. قال كمان انت هتعملي راسك براسنا. طب ممكن اخد حته عشان انا نفسي فيه؟ كلي سلطه كلي سلطه على الله تمدي ايدك عليها، دي غاليه. كلي يلا يا ادم كل يا حبيبي اهي، بص كل من هنا كده. يلا حبيبي كل، بصي والحاجات يلا كل. عامله اطفالكم كويس، الاتنين اخوات، مفيش حاجه اسمها دي من ام وده من ام، الاتنين اخوات. ولو حتى مش اخوات لازم يبقوا اخوات، ما ينفعش كده. المعامله للاطفال لازم تكون مساويه، ما ينفعش يبقى في حد احسن من حد. بلاش التفرقه ما بين الاخوات ايا كانوا، من اب من ام واب تانيين. بلاش تفرقه، لان كل ده بيبقى حاجه وحشه جدا جوه العيل بيطلع فيه غباء، بيطلع فيه نقص، بيطلع فيه حاجات وحشه جدا، وفي الاخر بيطلعها على اللي حواليه، وهو يا عيني ملهوش ذنب. الذنب ذنب الكبار. ما تعاملوش الطفل على انه كبير، ازرعوا اللي انتوا عايزين تحصدوه. السلام عليكم.